يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان. وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران. أسبغ وضوءك إن قصدت نعيمها، وابذل لمالك يا أخا الإيمان. واسأل إله الكون أن تحظى بها، ما خاب من يرجو رضا الرحمن. الحمد لله وحده، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، والحديث عن موجبات الجنة وعن أسباب دخول الجنة. اللهم أدخلنا الجنة بلا حساب ولا سابق عذاب. أن تسأل الله الجنة، أن تسأل الله الجنة، فإن ذلك موجب لدخولها. أتدري لما؟ لأن الجنة تشفع لكل سائل ربه أن يدخله الجنة. وتصدقون أن بعض الناس إلى اليوم ما يسأل الله الجنة من قلب حاضر مستحضر لهذه النعمة وهذه المنة. يقول صلى الله عليه وسلم: من سأل الله الجنة، أي سأل الله الجنة بقلبه، شفعت الجنة له عند الله فقالت: اللهم أدخله الجنة. اسأل الله الجنة ثلاثا. من سأل الله الجنة ثلاثا قالت الجنة: اللهم أدخله الجنة. ومن استجار من النار ثلاثا قالت النار: اللهم أعذه من النار، أجره من النار. نحن نفقد لذة شفاعة الجنة لنا إذا لم نسأل الله الجنة. لماذا لا نجعل سؤال الله الجنة وهو موجب من موجباتها من وردنا في الصباح وفي المساء وعند كل صلاة وفي كل وقت؟ اللهم إنا نسألك الجنة. هل هناك أمنية لديك أيها المؤمن أعلى وأغلى من أن تدخل الجنة وأن يعيذك الله من النار؟ لا والله. أين المشتاقون الذين وهم يسألون الله جل وعلا بقلوب صادقة يستحضرون نعيمها وأنهارها ودورها، ولبن من ذهب ولبنة من فضة، وملاطها المسك، وحصباؤها اللؤلؤ، وحشيشها الزعفران، وجارك محمد عليه الصلاة والسلام. يا سلعة الرحمن لست رخيصة، بل أنت غالية على الكسلان، فلا تكن كسلان حتى بسؤالها. دعاء رب العالمين في كل رفع يدين وفي كل سجود وأنت بين يدي ربي أن تسأله سبحانه وتعالى أن يدخلك الجنة حتى تشفع لك. وأبشركم بشرى: الله جل وعلا إذا أذن لشيء من مخلوقاته أن يشفع قبل شفاعته، لأنهم لا يشفعون إلا لمن ارتضى جل وعلا. فإذا رضي للجنة أن تشفع لك معنى ذلك أنه قبل شفاعتها وقبل وساطتها. فيا عاشق الجنة، يا مشمر للجنة، يا مشتاق للجنة، أنت في الجنة إذا كنت تسأل الله الجنة، وأن تعمل أعمالا تدخلك الجنة، فإن هذا هدف المؤمن في الحياة بعد رضا الله، أن يزحزحه الله من النار وأن يدخله الجنة. علموا هذا الدعاء أبناءكم، وإذا رأيت مسلما تحب في الله فاسأل الله له الجنة. نعم، جميل أن يروج بيننا دعاء للمؤمنين بالجنة. ليس هناك والله أغلى من أن تقول لمسلم: جمعني الله وإياك على أرائك الجنة متقابلين، وإلى موجب من موجبات الجنة جديد.
مرحبا بكم من جديد أيها المشتاقون إلى جنات النعيم. هل من مشمر إلى الجنة؟ لدينا موجب من موجبات الجنة يستطيعه كل أحد، لكن بعضنا الشيطان يقسي قلبه ويثقل خطواته إلى ربه، ومن هنا يعيش في بعد عن الله، ولذلك يخشى عليه أن يفقد الجنة. تأمل في قول الحق سبحانه وتعالى وهو يذكر لنا سبب من أسباب دخول الجنة، ألا وهو التوبة، الرجوع إلى الله، الأوبة، الإنابة. عندما قال الحق فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا فتح باب إلا من تاب وآمن وعمل صالحا. ما جائزته يا رب؟ قال الله فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. سبحان الله، علم منا جل وعلا الذنب وأننا سنذنب وأننا في ضعف يعترينا، لكن من عاد إلى الله كانت جائزته الجنة. ولذلك ينادي الحق سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. والله إن هذا العرض حجة على كل أحد. التوبة النصوح موجب من موجبات الجنة. التوبة النصوح سبب من أسباب دخول الجنة. فيا من لا زالت الروح بين جنبيك ويا من لا زال الله جل وعلا يعطيك هذه الحياة، عد إلى الله، سارع إلى الله، الباب لا زال مفتوح، فعد إلى ربك. التوبة النصوح بشروطها أن تكون خالصة، أن تقلع عن الذنب، أن تعزم على ألا تعود، أن تندم على ذاك الذنب، أن تكون خالصة لله وحده. وجميل أن تتبع بعد تلك الذنوب حسنة لتمحو تلك الذنوب السابقات. الجائزة جنات النعيم. فيا عاشق الجنة دونك الأبواب قد فتحت، فلا تحرم نفسك من الدخول بالبقاء عند باب الذنب. يا أحبتي لو أن الله جل وعلا قال لمن تاب أني سأغفر له، والله يكفي أن يعود العبد إلى ربه. لو قال الله يا عبدي عد إلي فقط وسأقبلك ولن أدخلك الجنة لكني سأنجيك من النار، لكان العاقل الحصيف المؤمن والله يتوقف عن الذنب ويبكي على الذنب ويتبع الذنب حسنة لتمحو ذاك الذنب. فكيف والله جل وعلا جعل جل وعلا من أسباب دخول الجنان التي تجري تحتها الأنهار أن يتوب العبد وأن يؤوب إليه. فهنيئا للتائبين. جدد التوبة، فإن يد الله جل وعلا تبسط في الليل ليتوب مسيء النهار، وتبسط أيضا للمسيء في النهار ليتوب من ذنوب الليل. متى ينتهي هذا العرض؟ حتى تطلع الشمس من مغربها. يا رب تب علينا لنتوب. يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران.